وراب دي زاد هذا وين تقهوينا، نطلعو نديرو un petit tour vite fait 5 5 نشرو صوالحنا، شتا خاصنا شتا ما خاصناش، نديرو un petit tour في la Bastille كاش ما نلقاو حاجة حوت ولا فاهم، amiral والحوت راك فاهم. نشريو شوية تاع حوت، شوية فاكهة، نعاود نرجع. خليتهم راقدين ولا خليتهم راقدين؟ Je pense pas يكونوا ناضو، parce que البارح ما رقدوش بكري هما، قلت لك هما خرجوا وانا قعدت رقدت مسكرت ما قديش عييت. اماني محاينه. هذا وراه تنوض، شوف القطرة قافها هيك طوط علي قافينها، شوف شو كذا سي كيف يروحها. استعرب بيك والله، انا استعرب بيك، انت اللي راه حكمت لك والله، لا غير هما اللي حاكمينها. سي كيف اخويا غنا شغنا الراي كاع سمعتها البارح يا محاينك. كون يكون واحد ملتحي اخينا وكلش ما يقعدش. الراي كاع سمعتها تاع البارح، الراي كاع سمعتها يا محاينك، كرهتها البارح، كرهت الراي والله البارح كرهتها اخويا. Les chansons à fond à fond، la moto هذوك اللي كيسموهم هذوك تاع الصحراء هذوك اخويا، les DZ les DZ راسها والله على راسها يا محاينك، راسها. نلقاو السردينه شابه ولا وبنتاع نسيت جبت معايا شوايه وكلش électrique، نسيت rallonge، يعني كي نشري rallonge ونشري نقعد في les dépenses، يعني تكون في الدار تكون تخرج في السمش تنقلها معانا. يتمشى في الدار الاخرى نقطع على الضل voilà. السمش خويا راه sans pitié. التليفون هذا وراه نشوف بلي راه. J'espère راكم تحوسوا معانا، حوسوا معانا. البارح سيت partager معاكم malgré que heureusement راه عندي هذاك الله يحفظه ويطول في عمره هذاك power bank، هذا بيرغ ولا بيرغ power bank الريدمي هذا. يا خويا راه نافعني يا خويا، والله راه نافعني power bank. Power bank مش عارف يقولوا كبرت على هاد الصوالح هذا bon فورك فاهم. اخويا la Bastille نقدر صالحنا بكري باش نولي بكري يكون هاني. انا عند la Grande Poste. نديرها بقوة. البارح قلبت عليه الارض في مدينة سيدي بلعباس، ما لقيتش. في مستغانم تاني كاين، هنا كاين. رانا في la rue خميستي عربة DZ. من بعد تعرف كيفاش j'ai décidé نهود الكومبيطا خير. دخلت لاباستي déjà c'est vrai راه صباح بكره، mais من بعد خممت قلت انا كومبيطا عندك le choix. En plus de ça نزيدكم حاجة ثانيك معلومة، هنا ما يخلوكش تدي وحدك، خيرك فاهم. هي بغيت نتقهوى في قهوة راه عامرة، ما نجي نتقهوى فيها راك فاهم. صراحة كيما ال marché تاع القرابة كيما نقولوا حنايا، باش تخير وحدك. انا par exemple نشري على حسابي، نشري على حسابي، pas besoin باش دير لي انا كيلو، ولا نشري كيلو من هاد الحاجة، كيلو من هاد الحاجة، وكيلو من هاد الحاجة، فاهم. marché تاع كومبيطا خير، شري كاين الحوت كلش كاين. dommage ثاني كان ال marché تاع سان بيير ثاني قلعوه، je pense راهم يحطوه في ميشلي. Alors غادي ندير فيها ماكسويل، هادشي اللي قليقه هو ثقيلة، ونعاود نعيط اختها parce que مازال ما ناضوش. عيط غير باش نشاورها شحال نجيب شحال ما نجيبش، فاهم. عطيني ال OK راك فاهم. بعد كي تجيبها تقول لي لا ما قلتليش ما سقسيتنيش، فاهم. هكاك خليها عندها la balle تقعد عندها هكاك باش تقيني في راسي، راك عارف النساء كيفاش يديروا. انا راه في قلبي سردينه، قلت سردينه سليطه خفيفة، يعني شوية سلطة تاع حشيش ولا ديروا شوية تاع بالفلفله وطماطم وبصله، تجيب زيت زيتون وكلشي، يعني تجي علامة فاهم. نخليها عندها حاجة خفيفة تاع الصيف. شفتهم حاطين هنا سردينه بصح باش نسقسي كانوا هذاك يحطوا كلشي. علاش نبقاو هنا عند Place Victoire، راكم تحوسوا معانا وهران الصباح، وهران كي تكون خاوية فاهم. نديرو فيها قهيوه نشوف، انا نبغي نشوف الصباح شا كاين وشا ما كانش، qu'est-ce qui se passe dans l'espace. شوف شباب هذا l'immeuble هذا magnifique يا خويا ويا خويا ويا حبيبي يا حبيبي، كي عاقل يبوش الطوط تاع الكحول يا خويا ويا خويا. C'est qui jardin تاع قطوطه هذه، هذه تعشى فيها قطوطه ساكنة، راه داخل ليها. شوف شو راح ورا ستيكي في روحها، ستيك روحها. jardin تاع قطوطه معانا. هاد الخطرة لقيت une dame جايبه مسكينه صدق عليها، جابت لهم الحوت وجابت لهم لينا والله تهلوا في الحيوانات كيما هكا. même عند الدار واحد يكون عند دار هكا، خاطر ثاني كاين القطوطه تاع الحي فاهم. دير لهم تدخل تقطع قرعه par exemple تاع ما كبيرة هذيك جيريكا هذه، ودير لهم الماء صدقه، الحمام يجي يشرب، القط يشرب فاهم. وعندك صداقه جارية. يعني متوحشين وهرم. أول شي ال botanique حاضر هنا بقوة. هذا قهوة هنا عندك Place Victoire، قهوة عندك ال onze با با quelle vitesse تاع كومبيطا. خويا شي يجري شوماغر تاع les bus هذا. Y a pas un autre bus اللي يجري اكثر منه، ولا يديباسيه ولا يفوتيه، يدوبلي يولي يدير marche arrière، يهدر، يطلق موسيقى à fond، داير nounours، راك فاهم. شوف مرسيدس toujours chic، la voiture la plus chic au monde يا خويا. 11 la vitesse اللي عنده، même les chauffeurs تاعي خيروهم باش يجرو، ما يقارعك ما والو، بغيت تركب، بغيت تدخل، بغيت، ils s'en tapent carrément. اخويا يا خويا، ال 11 quelle vitesse، وكاع يبغوه. انا واحد من الناس نبغيه malgré فيه هادو les défauts، الجري ومنا وصالح، mais نبغوه هكاك ونبغوه. le 11 اخويا، le 11 راه دوك نقارع. انا غادي نتقهوى غير هنا ونعاود في place Victoire. دوك غير هنا كاين l'arrêt يديني خويا تا كومبيطا. le 11 يقيسني في كومبيطا ويزهزمني يخروضني، خاطر شريت شامية في رمضان. اني نقول لك تحكي ردها لي شاميه، اني نقول لك تتفتت تفتت تتفتت. هو 11 bleu، كاين 11، كاين روخو، كاين اخويا. هو نلقاو هنا سانتا كروز هنا عند الدو.